ما تقولش لي عمرك سمعتي بالفيلم اللي ما عمرك غادي تقدر تشوفه في حياتك. The concept was we would make a film that wouldn't be seen for 100 years. فيلم 100 Year او ال100 عام. هذا الفيلم تم انتاجه سنة 2015، ولكن في نفس الوقت هذا الفيلم لا انا ولا انت ولا انت ما عمرنا غادي نقدروا نشوفوه، والسبب هو انه تم الاتفاق على انه ما غادي يتم عرضه حتى لسنة 2115. القصة ديالو ما تعرفها حتى شي واحد من غير المشاركين في صناعة الفيلم، ولكن كل شيء شاك على انه كاين واحدة من هاد الجوج ديال القصص في الفيلم. القصة الاولى كتقول ان التكنولوجيا غادي تسيطر على العالم كامل من بعد 100 سنة، اما القصة الثانية كتقول على ان التكنولوجيا غادي تدمر العالم كامل. هذا الفيلم مخبأ في كبسولة زمنية مضادة للرصاص، وبالضبط في قصر في مدينة كونياك الفرنسية، ويقال أن الكبسولة تلقائيا غادي تفتح بوحدها يوم 18 نوفمبر سنة 2115. والمخرج ديال الفيلم طبع 1000 تذكرة للفيلم وباعهم، ولكن اللي تيشري هذيك التذكرة تيخليها كإرث الأبناء ديالو أو الأحفاد ديالو، ومنهم هذا البطل ديال الفيلم جون مالكوفيتش، واللي حتى هو شرى التذكرة ديال الفيلم باش يخلي.